السلام عليكم. معكم عدنان خليل في قناة فن الشطرنج. سوف نكمل اليوم درس تكتيك الدبل أتاك، ونناقش النوع الثاني الديسكفر تشيك أو الكشف بالكش، والدبل تشيك وهو الكش المزدوج. طبعا يعتبر هذا التكتيك من أقوى أنواع التكتيكات وأكثرها إجبارية، لأن فيها هجوم على الملك، وهذا يتطلب رد من الخصم إما بتحريك الملك أو أخذ القطعة المهاجمة. وكما ذكرنا سابقا يتم من خلال 3 قطع، إما الفيل أو القلعة أو الوزير. بالتالي هو الكشف على الملك بكش من خلال إزالة قطعة من أمام القطعة المهاجمة. هذا بالنسبة للديسكفر تشيك. الدبل تشيك طبعا نفس الشيء، باستثناء أن القطعة الثانية المزالة تهجم على الملك أيضا بنفس الوقت، لذلك يعتبر كش مزدوج. لدينا هذا المثال مثلا. هنا ما أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة طبعا هي البيشوب للH7 تشيك. هنا الملك تعرض إلى هجوم، والوزير تعرض إلى هجوم من القلعة. كشفنا القلعة على الوزير، لذلك اللاعب الأسود لازم هنا يتطلب رد، يعني إما أنه يأخذ الفيل أو يحرك الملك. على الحالتين هذا الوزير سقط، وهو أن تقوم بهجوم وبنفس الوقت تعطي كش للملك. نلاحظ مثلا هنا في هذا المثال الأسود متفوق بجندي، لذلك الأسود قرر أنه يحرك الحصان على D6، يضغط على القلعة بحيث أنه القلعة إما أنه يحرك القلعة مثلا للH4، وبالتالي يقوم هو بتكسير الوزراء. يعني تعرف دائما عندما تكون عندك تفوق هناك قاعدة استراتيجية تقول أنه ابدأ بالتكسير، ولكن يجب يعني أن تكون حذر. هنا طبعا الأسود لما عمل هذه النقلة هي نقلة خاطئة بلندر. لماذا نقلة خاطئة؟ نسي أن الوزير غير محمي، فقام اللاعب الأبيض بأفضل نقلة، وهي الروك E8 تشيك كش. الآن اللاعب الأسود مضطر أن يرد إجباري، لأنه في الملك مهاجم. مهما كان الرد، سواء أخذ القلعة بالحصان أو أخذها بالقلعة، الوزير الأسود سقط. بالتالي الأبيض راح من عنده قلعة وصار عنده مكسب وزير. هذا المثال مثلا، الأبيض هنا يدعي أنه سوف يأخذ أحد الرخين، أحد القلعتين. كيف؟ طبعا قام بتحريك الحصان على D7 بفورك على القلاع أو شوكة على القلاع. طبعا اللاعب الأسود شاف أنه ما في حماية على الوزير، على الحصان، قام بأخذ الحصان. هنا اللاعب الأبيض قام بإعطاء كش، أخذ الجندي على H7 وكشف هجوم على الوزير. لذلك هنا اللاعب الأسود مضطر أنه يأخذ الفيل، وذلك اللاعب الأبيض كسب وزير. فمن هنا يعني لو نرجع
لاحظ انه هذا الحصان محمي بشكل غير مباشر، وهو هذا اللي كان مقوي ادعائه انه راح ياخذ احد القلعتين. لذلك انت يعني كلاعب مهاجم ممكن تستغل هذه الميزة، انه اي قطعة هنا مثلا محمية، هذا الحصان محمي ولكن بشكل غير مباشر، كشف بكش على الوزير. وهذه احد الامور التي سوف نناقشها لاحقا ان شاء الله، اللي هو الاندايركت ديفنس او الدفاع الغير مباشر، كما في المثال هذا. يعني في هذا المثال مثلا، ما افضل نقل للاعب الابيض؟ افضل نقل للاعب الابيض هي البيشوب او الفيل على الدي 6 بتشيك. طبعا كش مزدوج هذا من الفيل والقلعة، لذلك لازم اللاعب الاسود يحرك ملكه. طبعا الكش المزدوج يعني معلومة لازم تكون عارفها، يستدعي تحريك الملك. هذه من مزايا الكش المزدوج. فسواء راح في الملك مثلا يعني على الجي 8، خلص هذا الفيل الأسود سقط، بالرغم من أنه رابط القلعة على الملك. لاحظ أنه رابط القلعة على الملك، إلا أنه القلعة قامت بالهجوم من خلال الكشف وتم أخذ الفيل. وهاي مزايا بصراحة، يعني الدبل تشيك من أقوى النقلات اللي فيها يستدعي تحريك الملك. نأتي إلى المثال الثاني هنا مثلا، ماذا أفضل نقلة؟ ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ أفضل نقلة للاعب الأسود هي الروك على السي 3 تشيك. طبعا هنا كش مزدوج بالقلعة والفيل، والملك لا يستطيع أخذ القلعة لأنها محمية بالجندي. لذلك الملك مضطر أنه يرجع، ما في غير مربع وحيد هو على الدي 2. قام اللاعب الأسود أيضا بعمل تشيك، القلعة محمية بالفيل، عمل كش للملك، وبنفس الوقت طلب الحصان، وهذا فورك، شوكة تعتبر، وبالتالي هذا الحصان سقط. وهذا المثال بصراحة بيوضح لنا يعني شيء بسموه الكومبينيشن، تحدثنا عنه في المقدمة. سلسلة من النقلات الإجبارية تنتهي عادة بأفضلية، إما تشيك ميت أو أخذ قطعة، سوف نتحدث عنه لاحقا. وسوف كمان نستعرض إن شاء الله يعني طريقة عمل السيت أب للتكتيك. يعني أغلب اللاعبين مثلا بتحس إنه عنده دائما بيسأل مثلا ما هي النقلة التي قبل التكتيك؟ قبل ما أعمل التكتيك أنا إيش مفروض ألعب؟ هذا إن شاء الله سوف نناقشه. الخلاصة من التكتيك كما ذكرنا سابقا أنه هو أقوى التكتيكات، لأنه في نقل إجبارية وهو الهجوم على الملك. هذا بالنسبة للديسكفر تشيك أو الدبل تشيك. لذلك يجب استغلاله بأفضل شكل. متى توفر يعني يجب استغلاله بأفضل شكل. واللاعب المدافع عليه أن ينتبه. يعني أنت كلاعب مدافع لازم تعرف هل خصمي ممكن يعطيني كش، وإذا أعطاني هاي الكش كيف ممكن أسوي. لأنه كمان مش كل تهديد، ليس كل تهديد أنت راح تمشي، ولا أنت راح تمشي وفق لعب الخصم. يعني راح يمشي خطته عليك أو يملي عليك خطته. بالتالي أنت كلاعب مدافع كمان لازم تنتبه دائما، وهذا كمان راح نستعرض له إن شاء الله بالاستراتيجية، إنه الملك جدا مهم. أنت قبل كل لعب لازم تنتبه ما هي التهديدات. لاحظ أيضا أنه في موضوع الدبل تشيك، بما أنه لازم يتحرك الملك وهجوم قطعتين، فقطع اللاعب المقابل تتجمد بشكل نهائي، على الأقل خطوة واحدة. وهذا الشيء الحلو في الدبل تشيك. وفي كمان شغلة بصراحة حاب يعني أنبه،
إنه موضوع التشيك بحد ذاته إذا ما كان فيه فائدة من التشيك أو الكش فلا تلعبه. أنت على العكس راح تنبه الخصم، لأنه أحيانا بتكون أنت يعني شايف إنه عندك كش، وهو كمان الخصم شايف، بس يعني ما في مضرة منها. لذلك هو ما راح يلعب على، أو ما راح يحرك يعني بناء على هذا الكش المحتمل. لذلك دائما أنت قبل كل كش حاول تعمل مناورات بالقطع، تعدل قطعك، أماكن القطع، بحيث أنك تستفيد من الكش. يعني دائما خلي الكش بفائدة. طبعا أنا إن شاء الله راح أترك سؤالين عشان تطبيق هذا التكتيك. السؤال الأول هنا: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ والسؤال الثاني أيضا: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ نأتي هنا لحل الأسئلة السابقة. طبعا هذا الشكل كان ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الحصان للإف 5. لماذا الحصان للإف 5؟ لاحظ بعد ما شال اللاعب الأبيض الحصان هو طلب المربع، يعني هذا هجوم على مربع ال H8. لو وصل الوزير على ال H8 فهيعطي مات، تشيك ميت. هنا الأسود مضطر إنه يتعامل مع هذا التهديد. يعني لو فرضنا إنه الأسود أخذ الحصان هذا، خلص الأبيض مات، انتهى الجيم. فالأسود كيف يتعامل معه؟ مفروض يجيب الملك مثلا على الجي 8، بالتالي الوزير سقط. هنا كان السؤال: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا أفضل نقلة للاعب الأبيض هي البيشوب جي 8. لماذا البيشوب جي 8؟ لأنه اللاعب الأبيض هنا طالب مات أيضا. يعني لو الوزير أخذ الرخ خلص هيلعب اللاعب الأبيض الوزير على ال H7 وانتهى الجيم. فهو مضطر أن يتعامل مع هذا التهديد. يعني أنت نفذت أمرين في نفس الوقت: تهديد بالمات وكشف على الوزير. وهنا الفكرة، يعني أنت دائما اللعب خلي أكثر من هدف. يعني صحيح أنك طبقت هنا تكتيك، بالإضافة إلى التكتيك طبقت تهديد، لذلك الوزير الأسود سقط. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة، ودمتم بخير.